ما متزوجة لحد الان، شنو مثلا تقدمون؟ شنو قلتي اكو ظروف عندك معينة؟ هذا دائما هو حتى المتابع يقول مثلا هالبنيه مرتبه، ليش ما متزوجة؟ هو ما له علاقة الترتيب بالزواج او الجمال بالزواج. يعني هو بالنهاية الشخص اذا موافق او رافض. يعني اكيد كل بنيه او كل رجل تجي عروض او تجيها عروض حلوه، يجوز مثلا اذا شخص اني رفضته غيري يتمناه، واذا يجوز يعني او العكس. فبالنهاية يعني اني ما متهيئه للموضوع، ما له علاقة اذا اني كنت حلوة او ما حلوه، مرتبه او ما مرتبه. يلعب دور؟ مو شرط، يعني هو تشوف واحد يعني بعض النساء امهات يقول لك والله ابني نحس، يدور فلان شكل، يدور فلان ترتيب، صح لو غلط؟ اكيد هو اكو هواية حلوات متزوجات، يعني عادي ماكو مشكله، اي طبيعي يعني. فتعتمد على الشخص شوكت هو يقرر، شوكت هو يريد يدخل بهذا المشروع. هو الزواج مشروع بالنهاية بالضبط. ما لنا فاشل بنظرك صراحه؟ حسب الاختيار بالضبط. يعني اذا الاثنين واعين او اختاروا صح راح يكون مشروع ناجح، مثل ما اي مشروع انت تريد تفتحه اذا درسته زين راح اكيد ينجح يعني. سؤال اخير موج، العمر مع انه فات القطار لو انه هاي بس جمله؟ العمر ما له علاقة صراحه. يعني انت تشوف اليوم اكو اشخاص مثلا عمرهم فوق ال40 عمرهم بس عقلهم مو متزن، وتشوف اشخاص عمره 20 سنة عقله متزن وشايل مسؤولية بيت كاملة، فما له علاقة العمر. مثلا من عمرها 35 او لا لا 37، والله انا بعد قسمه تجينا زين. لا لا، ما له علاقه، ما له علاقة ابدا. الثقة هي مو حلوه، الثقة مو موضوع هيك، بس هو الانسان لازم هيك يصير. اليوم شخص من يحكي ثقة فرق عن شخص يحكي مثلا متلكئ وخايف ومتردد. لا، انا نقطة مهمه، لا انا قاطع عشان انا حكيتي صح، بس اكو ثقة بداخل الشخص انه انا مسيطر ما مهتم، اجتي قسمه ولا قسمه، انا حياتي ما ارجع. ما هي هنا النقطه. احنا انا اذا اقول لك تعتمد على البيئة وعلى المجتمع. اليوم اكو عوائل من اول ما تنشئ الطفلة او البنية تقولها انت مصيرك لازم تتزوجين، انت حياتك حتتحدد بالرجل، انت لا تشتغلين، لا تروحين، لا تجين، تنتظرين الرجل، فهي حياتها هنا خطيه راح مرتبطة بالرجل. Okay، ايه اذا جت مثلا مواليد 2006 2007 قالت ليش موجود نصحيني اتزوج لا ما اتزوج اني؟ أكيد بالنهاية هي لازم تكون متهيئة نفسيا وتكون معتمدة على نفسها وشخصيتها مهيئتها أنه هي راح تدخل بمشروع مو بسيط أبدا. ليش؟ لأنه هي أكيد راح تخلف، يعني حيصير عندها اولاد، الاولاد راح يعتمدون عليها، الزوج بالنهاية ترى هم حيعتمد عليها اعتماد كلي، يعني اساس البيت هي ترى الام.